الحمد لمن له الحمد والثناء وله الكبر والكبرياء بالحق نحمده شهادة أن لا إله إلا الله وحده صمدا بلا ولد وحده بلا بدد وولد لا حميدا مجيدا رهيبا في الحق إلى ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا محمود الخلق محمود الورى حبيبا وطبيبا ورؤوفا ورحيما سيدا طيبا قيدا قائدا إلى الحق محمدا سيد الخلق عند الله محمدا عبده وابن عبده ورسوله نحمد الله إلى كتابه وقرآنه ورسوله بالحق ونسأله ونقول له
اللهم صل على نبينا ونبيك محمد اللهم صل على حبيبنا وحبيبك محمد اسم محمد وجسم محمد ونظم محمد عزم محمد وأصل محمد وفصل محمد وفضل محمد جدل محمد وفضل محمد ونسل محمد حسب محمد ونسب جذب کسب لفظ حرف عین طرف محمد صحبت محمد وشرف محمد وجذب محمد عزم محمد ولحم محمد عین محمد وزین محمد وقرب بعد بین محمد اللهم صل على صلوا عليه صل على محمد هو سيد الورى أتقى الورى أولى الورى أرفع الورى أجل الورى أذكى الورى أولى الورى أقرأ الورى أعلما وأنورا وأبدرا أجدرا وأشرفا بشرافة أكرم بكرامة وأصدق بصداقة وأمنع بتمنن وتفضل وتحبب وتودد وتلطف وتشرف وتكرم وتألم وتنور بتنوير وبتكبير وبتصوير وبتنبيه وبتطهير وصراحة ووضاحة وتلويه وإشارة وإنارة وإدارة وبتقويم إقامة وبتنظيم نظامة وبتصدير صدارة وحجة وبسنة الطاهرة وبحجة البالغة الطاهرة الناظمة البالغة الكاملة وبمتقنة وبمكرمة ومنزهة ومطهرة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وجمال محمد لفظ محمد ومتن محمد وشر محمد حسن محمد آذان محمد تبيين محمد وإعلان محمد تقرير محمد وقرآن محمد خطابة محمد وخطبة عروة أسوة محمد عبدة محمد وقدوة محمد رأس محمد وآسباس محمد اللهم صل على سفر حضر متن روضة قبر قلب حلب جلب سلب محمد صدر محمد وجدر محمد ونظم محمد تطهير محمد وتصوير محمد تقرير محمد وتكبير محمد مجد جد جد جهد حد خد جد محمد اللهم صل على تنظيم محمد وكرامة محمد وكريم محمد حسيننا وجميلنا وكريمنا وعليمنا رؤوفنا ورحيمنا وأرحمنا وأنورنا وأبدرنا أعلانا وأولانا وأتقى أذقى أجلى مولا أنورنا اللهم صل محمد
محمد وجمال محمد وجمل محمد اللهم صل على عطف كتف وجه رسغ كعب محمد اللهم صل على عيون محمد وعلوم محمد آل محمد وجمال محمد وكمال محمد يؤول محمد ومعال محمد ماضي محمد وآل محمد جواب محمد وسوال محمد نبوت فتوت ابوت مروت سروت محمد رسالت شفع بدر رونق جدران محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ومآل محمد وفكر ذكر خيال محمد صلاة محمد وآيات محمد عادات محمد وخلق خلق ملك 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 محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت ورحمت ترحمت كرمت وأكرمت ونعمت وأنورت وشرقت وأشرقت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ورنہ جس قدر مینوں ہن بخار ہے میرا منہ بھی کوڑا ہوا ہے من یقضا فمن مر مریض یجد مرن بالماء الزلالا قاری سمیع اللہ صاحب کو پتہ ہے انہیں مینوں فرمایا کہ خطبہ پڑھنا ہے میں کہ میرے کو نہیں پڑھیا جانا